دلوقتي الاسترس سايكل في الحيوانات المختلفة. احنا هنرسم دايرة اهي في الأول، وهنقسم الدايرة دي لأربع مراحل. مرحلة أولى، بعد كده مرحلة تانية، بعد كده مرحلة تالتة، والمرحلة الرابعة. المرحلة الأولى هنسميها الاسترس فيز، مرحلة الايه؟ مرحلة الاسترس. المرحلة التانية اللي كلمة ميت يعني بعد، ميت استرس يعني المرحلة اللي بعد الاسترس. المرحلة دي اللي هي قبل الاسترس هسميها كلمة برو، يعني قبل، يبقى برو استرس. يبقى احنا عندنا برو استرس والاسترس والميت استرس اللي قبل الدورة واللي بعد الايه؟ الدورة والايه؟ الدورة واللي بعد الدورة. المرحلة دي هي كلمة داي يعني منتصف الدورة، الداي استرس. يبقى احنا عندنا لو احنا كده قلنا هنقول الدورة متكونة من 4 فيزز. الفيز الأولانية الاسترس، الفيز الثانية الميت استرس، الفيز الثالثة الداي استرس، الفيز الرابعة البرو استرس. مدة الفترة كام؟ 21 يوم، من 20 ل 21 يوم. هنيجي نقول تعالى بقى نمسك بقى الايه؟ التغيرات الهرمونية والتغيرات اللي على المبيض، ونقول والله ايه الهرمون اللي بيعلى والهرمون اللي بيوطى والدنيا ماشية ازاي. أول حاجة اللي تحت ده هيكون المبيض، ادي المبيض اهو، وعليه حاجة اسمها الفوليكل. الفوليكل اللي هي الماتيور، هنقول ماتيور فوليكل. الماتيور فوليكل يا دكتور على طلع اي هرمون؟ الاستروجين. انت الاستروجين، الماتيور فوليكل هتطلع اي هرمون؟ هتطلع الاستروجين. طب الاستروجين ده هيعمل ايه؟ هيعمل ساينس اوف هيت، اللي هي اعراض الايه؟ اعراض الدوره. تمام. طبعا كلكم عارفين يعني ايه اعراض الدوره بقى، اللي هي الحيوان يظهر اعراضه والافرازات والليله دي كلها. تعالى دي كده، يبقى اذا الهرمون اللي عالي هيكون الاستروجين. خلاص، دي نتيجه الفوليكل. تعالى بعد الدوره خلاص. طب الفتره دي كام؟ فتره الاسترس كام؟ هنقول 24 ساعه. احنا المثال بتاعنا الايدل هو الكاو. خلاص. الاخصاب بيحصل في خلال 24 ساعه دي كلها؟ لا لسه اصلا مش حصل تزاوج. هي الحيوان هيظهر اعراض الهيت عشان يطلب الميل، عشان ايه؟ يحصل تزاوج. بعد كده بعد الدوره، خد بالك، بعد الهيت ده اهي ب 12 ساعه، 12 اور. احنا بنتكلم على الكاو لان كل حيوان يختلف. في الاخر هنقول ايه؟ هي دي اعتبر ايدل لكل الحيوانات، لكن في الاخر هنقول اختلاف الحيوان ده بيختلف هنا في الحته دي وهكذا. 12 ساعه هيحصل حاجه اسمها اوفيوليشن. يبقى الاوفيوليشن بيحصل بعد الدوره، بعد انتهاء الدوره. خد بالك بكام؟ ب 12 ساعه. تمام كده؟ مش بيحصل دايما، الناس بتفكر ان التبويض بيحصل اثناء الدوره. لا، هو بيحصل بعد الدوره، بيحصل في الميت استرس. تمام. لما يحصل تبويض كانك انت عندك بقبيشه في ايدك واتفتحت، فيبقى في تجويف ايه؟ تجويف شويه دم. ادي التجويف اهو، وشويه دم، شويه دم كده، هسميها كوربس هوموراجيكا. كمنه صغير هسميه كوربس هوموراجيكم 1. تمام. والكوربس هوموراجيكم يتحول لكوربس هوموراجيكم 2، والكوربس هوموراجيكم 2 يتحول لكوربس هوموراجيكم 3، وده هيكون نهايه الميت استرس في اليوم من 3 ل 5 دقايق. احنا نعتبر نهايه الدوره هي يوم 1. خلاص. يبقى كده ايه؟ يبقى الميت استرس فترتها كام؟ من 3 ل 5 ايام. هنعتبرها 5 ايام. خلاص. او خليها نقول لا، من 5 ل 7 ايام. صح، هي من 5 ل 7 ايام. تمام كده. تعالى بقى، احنا انتهينا فين؟ ان الدوره خلال اول 7 ايام في حاجه اسمها كوربس هوموراجيكم 1 وكوربس هوموراجيكم 2 وكوربس هوموراجيكم 3، اللي هي بنسميها جسم دموي. تعالى بس عشان بسيطه كده معلومه قبل ما ننقل على المرحله الثانيه. لو انتوا فاكرين البويضه كانت بالشكل ده، الاوسايت اهي، وفي حاجه اسمها جرانيلوزا سيل بالشكل ده. حاجه ايه؟ لسه كان اسمها ايه؟ جرانيلوزا سيل. الجرانيلوزا سيل دي كانت ايه اللي بتطلع؟ دي البويضه اللي هي الفوليكل بتطلع استروجين اللي احنا قلنا عليه اهو. خلاص كده مفهوم كده؟ تمام. بص بقى ركز معايا. الاستروجين كل ما يعلى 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 يعلى، ما الاستروجين يعلى هيطلع مين؟ هيطلع هرمون اسمه ال اتش. يبقى الاستروجين ده لما يكون عالي بيطلع هرمون اسمه الايه؟ ال اتش. فبيعمل حاجه اسمها ال اتش سيرج. يعمل حاجه اسمها ايه؟ هيعمل تبويض. يبقى اول وظيفه لل اتش اللي هو اللوتينايزنج هرمون مع كده، اللي هو ممكن موجود في دواء اسمه البشري اسمه كوريومون. اللي عاوز دواء بشري ال اتش اسمه كوريومون، او في دواء اسمه
جي ستار. لا مش جي ستار، اسمه يوتيليتي. لا هو له اسم بيطري برضه، هنا في السعوديه مش متذكر اسمه صراحه، تقريبا جي ستار حاجه زي كده. لا جي ستار اللي هو جي نارج، هو مش متذكر اسمه، بس البشري كوريومون. يبقى عرفنا اول وظيفه لل اتش لما اترفع عمل اوفيليشن. تعال بقى الوظيفه الثانيه، ركز في الوظيفه الثانيه. هيحول، يبقى احنا قلنا الجرانيولوز سيل هتطلع استروجين عالي، يروح مطلع مين؟ ال اتش. احنا قلنا خد بالك في قاعده كده، الهرمون اللي هيطلع هيقتل اللي قبله، يقضي عليه. هيقضي عليه. ال اتش يروح بقى يقتل ده. هيقتله ازاي؟ هيروح على الجرانيولوز سيل يخليها يحولها لليوتين سيل. اليوتين سيل تطلع بروجسترون. ركز معايا. يبقى مين اللي طلع ال اتش؟ الاستروجين. مين اللي قتل الاستروجين؟ ال اتش، وهكذا، عشان كل واحد هيطلع هيقتل اللي قبله. خلاص. يبقى ال اتش له وظيفتين، اول حاجه عمل اوفيليشن عمليه تبويض، والحاجه الثانيه حول الجرانيولوز سيل لليوتين سيل. ركز بقى، كل ما اليوتين سيل تزيد هيبقى كوربس هيموراجيكم 1، كميه اليوتين سيل تزيد تبقى كوربس هيموراجيكم 2، كل ما اليوتين سيل تزيد تبقى كوربس هيموراجيكم 3. يعني كميه الدم هنا هيموريج، كميه الدم تقل واليوتين سيل تزيد، وهكذا يكبر اهو، يكبر اهو. ده اللي اتش هيحول لجرانيولوز